السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا اليز في هذا الكونفينمون هذا. احنا بالنسبه لينا كنستغلوا الوضعيه، كنديروا دي بتيت فيديو على لا تيبوغرافي، لا ديفيرونس اونتر لوروب اي دول اخرى. كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات، كنا درنا بتيت فورماسيون على ستاسيون توتال لي جي بي اس ترامبل اي كومون نيتيليز سور لو تيران. الوغ اليوم ان شاء الله on va faire un petit vidéo على ستاسيون ليبر. اول حاجه خصنا نعرفوها شنو هي ستاسيون ليبر، et dans quel cas on peut utiliser la station libre. غنديرو الديفينيسيون ونعرفو شنو هي ستاسيون ليبر وامتى غنستعملوها، et après on va sur le terrain pour faire un petit vidéo là-bas. La station libre, c'est la détermination les coordonnées d'une nouvelle station à partir des points connus. Et pour déterminer le point les coordonnées, on peut utiliser deux méthodes. Qui est la première méthode par relèvement, ou la deuxième méthode par rabattement. شنو هو الرelèvement؟ Le relèvement c'est les points stationnables. يعني فاش غنمشي بالبريزم فاش غنمشي بالبريزم نقدر نحط البريزم في دوك لي بوين وغناخد ليكتير فيها angle et distance. Et le rabattement c'est les points instationnables. Ça veut dire quoi instationnable؟ يعني ما غاديش يمكن لي نستاسيون ديك البوين، هذيك البوين كتكون غا واحد البيكي كاين في لاطور ديال لا موسكي، كيكون عنده لي كوردوني اكس ايغريك كوني، ولا كيكون واحد الضريح فيه واحد البيكي معروفين لي كوردوني ديالو امبوسيبل باش غنستاسيوني. الوغ في هاد لوكا ناخد لي فيزي ديال لونغل، ليكتور غتكون غير لونغل. الوغ لوكا فاش غنيتيليزيو ستاسيون ليبر كوم اكزومبل، انا في التيران وعندي واحد دو بوين لا 3 بوين كوني، ولكن il y a un obstacle entre les points impossible باش تباسي لا فيزي. يعني فاش غنستاسيوني ونبغي ناخد الريفيرونس امبوسيبل، كاين دوبستاكل ما غاديش نقدر لاباري تشوف البريزم. فهاد لوكا غندير ان ستاسيون ليبر اونتر لي بوين في واحد لونغل اوفير. ملي غندير ستاسيون ليبر اونتر لي بوين كناخد الريفيرونس الاول وكناخد الريفيرونس الثاني، ومن الاحسن ناخد حتى الثالث. ربما يكون ان بوين كي لي با ستابل يلي بوجي ان بو باش تكالكيلي الدخول. الوغ انا غنمشي للتيران وغندير واحد البيزوات تشوفوا معايا في التيران. الوغ كيف ما كتشوفوا انا جيت للتيران هنايا، خيت واحد الكات ستاسيون، درت 4 لي ستاسيون هنا في توت لي ديريكسيون. الوغ عندي هاد لا بلاصه فين نحط لا ستاسيون توتال ديالي، البوين انكوني ما عارفش هاد البوين. الوغ ابارتيغ هاد لي بوين كوني اللي عندي غنديتيرميني هاد لي كوردوني ديال هاد لا ستاسيون هادي. جيت لهنايا، الوغ اول حاجه غنشعل اللوجيسيال ديالي، ابخي غنشعل لاباغاي، غنشعل هاد لونطين هذا حتى هو، حيت هو اللي كيتكونيكتا مع الطابليت، كيكونيكتي لاباغاي مع الطابليت. الوغ هنا كيطلب مني الفيشي، واش غنكري نوفو فيشي ولا لي فيشي. انا لي فيشي معايا لا كرييت لي ستاسيون. دابا لي فيشي عندي غندخل الفيشي ديالي، هنا كيطلب منيش من لومبير فاش غنخدم. انا كنخدم 93 هنا في هاد البلاصه هي فاش غنكونيكتي الطابليت مع ستاسيون توتال.
L'appareil semble débuler, veuillez contrôler l'instrument. l'appareil تكونيكتات. الوغ دابا كيخصني نبيلي لاباغي ديالي. هنا ساليت. Attention, le système de projection est Lambert 93. نكليكي على اوكي. هنا كنحاول نجي قدام الباغي باش تشدني. Prisme trouvé hauteur canne 1,50 m. الوغ هنا هاد البلاصه هي فاش كنبدل لا هوتور ديال البريزم. انا عندي في البريزم 1.50 غنخليها 1.50. Hauteur canne 1,50 m. هنايا غنمشي نكليكي على هادي اللي فيها ستاسيون توتال. هنا غنجي ميزون ستاسيون، création d'une nouvelle station. Choisissez la méthode pour créer S6. هنا غنشوازي اسم ستاسيون بغيت نكري. هنا ستاسيون ليبر. Créer une station libre. هنا كيطلب مني لا هوتور ديال لاباغي. الوغ غنجي غنعبر لاباغي ديالي. لاباغي عندي 1.48. نجي لهنا غندير 1.48 غنفاليدي. Station créée. هنا كيطلب مني شنو بغيت، واش فيزي اونغل ديستونس ولا فيزي اونغل هوريزونتال. الوغ بما انني انا عندي البريزم وغنمشي للبوان غندير فيزي اونغل ديستونس. Visez en angle et distance, prenez la mesure. هنايا عندي ستاسيون 1. الوغ هنا غنحاول نبيلي مزيان باش ما يخرجوليش لي سيكار. غنكليك. هو كيطلب مني من ستاسيون هاد الستاسيون كنت عارفها فينا هي هنا في الديستان. غنسيليكسيونها، غندير سيليكسيوني البون سيليكسيوني. ما كنتش عارفها غتجي لهنايا وتكتب لا ستاسيون ديالك واش من ستاسيون اللي فيزيتي. انا فيزيت ستاسيون 1 غنكليك عليها فاليدي. خرج لي كيف ما كتشوفوا هنايا بوان وحده ما كافياش باش يكالكيليها. هو عاطيني اكس ايغريك زد ديال ستاسيون 6 مازال ما لقاهاش، ولي زيكار مازال ما لقاهمش. غنمشي للستاسيون الاخرى اللي كريت. عندي هنا كما كتشوفوا ستاسيون هي دي ستاسيون 4. Visez en angle et distance, prenez la mesure. غنبيلي مزيان. كيطلب مني شنو ستاسيون هادي. هادي اسم ستاسيون 4.
هنا دابا غير كالكيلي، هو كالكيلي لي كوردوني ديال ستاسيون 6. ستاسيون 6 ها اكس ديالها، ها اكس ديالها، ها الزد ديالها. لي زيكار اللي عندي 0.001 متر، عندي 1 ملم و 1 ملم في تو، في اكس وفي اكس وفي الزد. لي زيكار المويان فيت زيرو، زيكار مويان فيت زيرو ها هي دي 0.0027. الو لا غنمشي لستاسيون 3. باش ما كانوا لي ريفيرونس بزاف، باش ما كان اميليوري لي ستاسيون ليبر ديالي. الا كانوا عندي هاد لي بوين مزيانين، بلا ما غنقول ليه، بلا ما نسيليكسيوني لي بوين، هو غيعرف بوحديتو لا ستاسيون. كيما ستاسيون 2 كيما كتشوفوا ستاسيون 2 ها هي دي. الو بلا ما غنسيليكسيوني، بلا ما غنقول اسم لا ستاسيون، هو غيجبدها بوحديتو. الا كان عندي Visez en angle et distance, prenez la mesure. هو دابا ستاسيون 2 غنفاليدي هنا. ابخي غنمشي لا ستاسيون 4، لا ستاسيون 2 Prisme perdu. نستخدم ان بانو. Prisme trouvé hauteur canne 1,50 m. هنا عندي لا ستاسيون الاخرى. الو غنجي هنا Visez en angle et distance, prenez la mesure. هنا غنكليكي. هو هاد ستاسيون 3 انفاليد. الو انا جيت لهنايا، كنشوف قبيله كانت عندي 1 ملم، دابا طلعوا لي زيكار طلعوا. هنا غنجي نشوف الستاسيون اللي عندي ما مزياناش. ها هي مكتوبه هنايا ايتيليزي. لي ستاسيون اللي بغيت نيتيليزي غنجي نحيد هادي، ها هما هبطوا عندي لي زيكار كما كتشوفوا. نجي نحيد هادي، ها هما نزلوا. الوغ هادو بجوج شويه ما مزيانينش وصافي. بغيت نخليهم كاملين غنخليهم كاملين. 1 ملم ماشي شي حاجه. الوغ دابا كما كتشوفوا انا خديت لي ستاسيون ديالي. ها هو كالكلي ها لي زيكار اللي خرجوا لي، ها لي كوردوني ديال لا ستاسيون ديالي جديده. هنا بغيت نشوف الكلافي ديال داكشي اللي درت. غنجي لهنا غندير كليك اوفوار الكلافي كما كتشوفوا هنايا. هذه هي الستاسيون، هذه هي لا ستاسيون اللي Réseau électrique 1. غندير فان حيت ساليت. ها هي ستاسيون ديالي 6، هذه هي اللي كليت دابا. Réseau électrique 1. هذه هي لا ستاسيون اللي صوبت جديده. Fermeture OK. عندي هادو هما لي ستاسيون ملاش خديت لي ريفيرونس ديالي. ها الاولى هنايا، ها الثانيه هنايا، الثالثه، الرابعه. هذه اللي كتمشيو فين هاد الدويره الصفراء اللي كتحرك معايا. فين ما تحركت كتبقى تبعاني، حيت لاباري كتبقى تاكسيليزي فين انا. الوغ هنا ساليت الخدمه، خديت لا ستاسيون ديالي، بغيت غنبدا الخدمه ديالي. دابا بغيت ناخذ شي لوفي ولا شي حاجه، كنجي نشوازي شنو بغيت نخدم.
بحال هنا بغيت نجي ندير Bord chaussée 1. البوغ ديال شوسي، البوغ ديال لاغوت. غنجي لهنايا، هنا كما كتشوفو بوان اونيك. واش بغيت ناخد غير بوان وحده، هنا ديغنيغ بوان الا كنت خدام وبغيت ندير هنا ميزور بوان، يعني غيبقى انا كنبقى غادي وكنديستيني. هنا خديت البوان الاولى ديالي، واحد لابليكاسيون اخرى الو. هنا خديت البوان الاولى ديالي، غنجي هنا خديت هنا بوان اخرى. كيما مشيت كيبقى يديستيني. Bord chaussée. يعني كيسهل حتى الخدمه على البيرو. ملي كتمشي للبيرو ولاش كتعرف شنو ديستينيتي. هنا الا كان عندك شي ارك ولا شي حاجه، ها هي دي، واش ارك 3 بوان ولا ارك 2 بوان، غيديستيني بوحديتو. غنجي لهنا غنكليكي، Point 2 OK. ها هو غيبدا يرسم لي الارك بوحدو. Point 3 OK. Point 2 OK. Point 3 OK. الوغ هادي هي الخدمه ديال اليوم. الوغ لا بروشين فوا ان شاء الله غنديرو نوتر فورماسيون على الطابليت وعلى حاجه اخرى. ما تنساوش دعمونا بالجيم وابوني، وشكرا.